طيب؟ الله يعافيك ويسلمك، بخير ابشرك. ابو عيد، يا سطرني يا ابى اسطرك. ابد اللي ودك، ايش تبى انت؟ تبيني اسطرك؟ اسمع. ها. انا رجال المسالم، لكن يا طول عمر السلامة تعال مرحبا بك. انا شوف اسمع، ترى احكامي بسط. يلا يلا، انا توني بثيت يا ابو محمد، يلا تعال. نفسك تعال مرحبا، انت جاي متعافي بس تعال. توني باث ولا عندي داعمين ولا ادري شيء، الا سبحان. Like share، لا تقصر بشيء. كل شيء يا الربع سووه، كل like، شيء share. تقدرون تسوونه سووه. لا هذا باليوتيوب، لا فتحنا قناة باليوتيوب سووا. قولها subscribe. Subscribe. Subscribe share like بعكليتك. ابو محمد. لبيه. في الرياض يا حبيبي. حي والله ذا الراس يا ابو عقاب، لا والله في الديرة. حي والله ذا الراس، ذاك كيف طلع؟ ابو عقاب اعدل، ابو عقاب لازم العدل. ولد انت مطيري، انت مطيري، ترسل سيارة خطا. انت وحش، ارسل اسد. من مطير العز والفخر والطاله، لا تعز وينا على الخيل خيال. العلوم ابو عيد، العلوم. علوم هذا السعد يا ابو محمد. درب سن طقوع، والله ما عنده، ما عند جدتي. سيارة ترسل سيارة، المفروض ترسل اسد. الواحد يا رياجيل، الواحد لا يجي على درب الريج. ارسل اسد يا حمار، انت نواف بن عقاب. والله اللي كوف ابو عقاب ما يقصر، السيارة عنده تقول انها يا ولد اسد. يا الربع صقر. كملوا الدبل يا الربع، يا صقر. الربع صقر. حلو. ابو محمد في الرياض ولا وين؟ لا والله بدري والله، في الديرة يا ابو عيد. كيف الاجواء؟ والله الاجواء ممتازة عندنا والله في الديرة. سدد وقارب. سدد وقارب امورك زينة؟ والله ابشرك، احمد الله ونشكر فيها والله. البراد لا يفوتك. جديد اي والله. واوي. يا لبيه ارحب. لبيت حاج، لب عينك والله اللي مرحبا. الله يطول عمرك، علومك. والله علوم السعد، شلونك؟ ربعي يا ربعي، ربعي يا ربعي، تستطيعون البتول. شكرا. ريما. كل شيء يسووه، شيروا سووا كل شيء. خصم ذا خصم. ها اغلط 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 اغلط. لا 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 لا، ما في غلط ان شاء الله. صراحة يعني انت خصم طقاعي شوي. العبرة في الخواتيم، ما عليه. في واحد لو جاء قسم بالله انه يدخل score في الباطن. لا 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 لا، اما الباطن ارحب يا ام هاي ذا الراس. لا لا، اما الباطن مهم يروس فيها الا من خلقها. والله اللي كفو من صور. هذا عينك يا ابو عقاب. يا العيد من طير. للحين نقول هذا نواف صح؟ هذا هذا نواف. ربعي يا ربعي. كان يا ربع من شنو؟ هكر هكر. رجع نواف الاصلي. كل شيء يسوي. عز عزك. نواف عقاب البطل. مران النواظر. ونعم. يبلق العيون حتى رجال. هذا المطيري. هذا عايض يا عايض. لا لا خطا لا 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 عيب. يمون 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 نواف. يمون يمون نواف يلا. ها ها اي اي اي. لا ترقص لا ترقص لا ترقص. ليش؟ لا تلعب لا تلعب والله. لا معكم معكم معكم، ماني مخليك يا ابو محمد، معك معك. الحكم فيك، لا تلعب ابد ابد. عطني احكامك من الحين يا ابو محمد. الحكم الاول الله يطول لي بعمرك. لبيه. مطير العز والفخر والطالة، لا تعز وينا على الخيل خياله. مطير العز والفخر. الحكم الاول. لا انتم. لب عينك كوت، لب عينك، لب عينك يا الامير. لا انتم كلكم. مناير الشيباني، قوت، بسام المطيري، غيدا الشيباني، كاف، الفيوزات، حبايبي كلكم. I love. الحكم الاول الله يخليك لي. لبيه. الحكم الاول طال عمرك تطلع الان تكتب تغريدة في تويتر بدون قبوعه، بدون الاشياء هذه، تكتب يا اخوان من افضل المشاهير اللي واجهتهم في حياتي بهاجي الكلبي، وقلب احمر بدون كاب بدون لف ودوران لمدة اسبوع. انتهى. ايوه. الحكم الثاني الله يحييك، تصور سناب. ايه شفت، تصور سناب كذا وجهك، السلام عليكم يا اهل السناب، شلونكم طيبين؟ والله العظيم اني ما قد شفت شخص مثل بهاجي الكلبي في الاعلام. بهاجي الكلبي فعلا قدوة وانسان ناجح. وتحط طال عمرك قلب بدون كاب بدون كتابه تنفيذ حكم. الحكم الثالث تجيب لي قارورة ماء ذا طولها تصبها على راسك. الحكم الرابع تاخذ بيضة وتفقشها في راسك. بيضة وين؟ انا في فندق انصاحي. شرب شرب شرب. الحكم الخامس تجيب شاهي، ورق الشاهي اللي موجود في الفندق، تفكه وتصبه في يدك كامل كذا تاكل. الحكم السادس تروش. الحكم السابع راسك تحت ورجليك فوق. الحكم السابع تحط صورتي عرض التيك توك لمدة اسبوع. دقيقة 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 دقيقة. بهاج، عاش بهاج، عاش الاسطورة بهاج، عاش الشيخ بهاج، عاش الاسطورة بهاج، عاش الاسطورة بهاج، عاش الشيخ بهاج. بهاج لا تكب على الاسطورة جاي. يلا يا ولد نفذ. دقيقة بهاج، انت اول واحد تكسر الارقام، 7 احكام، 7 احكام، ما في واحد في تحدي واحد. عاش الشيخ بهاج، عاش الشيخ بهاج. دقيقة بهاج. ابو عقاب لا تروح، نبيك في تحديات، عندنا ناس بنلمحهم، نبيك تحط الصوت. يلا يا ولد، الولد الطيب ذا وين راح؟ اذا ما انتم قد تحديات يا ابوك لا تدخل تحت يا ابوك، ورع. ابو عقاب لا تروح، ابوك عندكم اموركم المادية زينة. ابو عقاب لا تروح. شوف اكل دقيقة. وش شاي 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 شاي. اجل وشو؟ ترى يقولون انه وش بقلو. خله يا يذبح الرجال. كيف تاكله برا البيت؟ كيف تاكله برا الكاميرا؟ ها ها بنقالي انا عندك، اكل قدام الكاميرا يا ولد. اما نفذ زي الريجي ولا تلعب تحديات. ها اكل قدام، اكل حط في نار. ها مويه مويه مسلط. يلا اشرب ماء، اشرب ماء. اكل، اعلج اعلج يا ورع. شوكلت، كاكاو، بالله سوق البيض. تعال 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 تعال، اربع يدك، اربع اللي بيدك. وشو شقليط؟ ما هو بشاي. شاي يا عيال. راح يطرشه. سلامتكم. هذا اللي يلعب مع بهاج الاكل يصير فيه كذا. عاش بهاج، عاش بهاج، عاش بهاج. هنا الاسطورة بهاج. هذا مو بخصم عند الصفقة، هذا طقاعي ذا. والله الطقاعي، والله انتم لحيتك لا تغلط يا ورع. يلا ايش رايك نلعب ثاني مرة لاني استانست عليك. متعافي. شوف بلعب معك يلا، حتى لو تحكم ما عندك مشكلة. تعال بسطرك ترى. ابي اسولف معك والله، طمعه في السوالف معك. لا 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 لا, لا. هذه تعاني في الباطن، يجي سميعي يسير علي، اطمع معي هنا لا تطمع معي هنا. ما سيرت علي في تربه وانت مو عدني. عز على عز وتربه مني ساعة مرت الرجال ساعة. انت والواوي ورفيقكم. لا رفيقنا ذا ما يجمل حزه الطرب، ما نعرف. سريع سريع بهاج. الله يسعدك بهاج. سلم سلم سلم. والله محمد والله لا لا العن خيرك ابو محمد. اسمع اسمعني انت. سم. باجي للديره انا اليومين هذه، حلوين؟ حلوين. طالبه ان تجوني. جعل ربي يطول عمرك والله. تمشي انا وانتم بس. والله تبي الصدق، احنا تونا مشتغلين في العقار، ما نخفيك يعني، انا والربع اللي معي. ابى اشتري منك ارض ولا عمارة. والله صامل انت تشتري والله؟ ايه عندك ارض؟ اراعيك والله. عندي اراضي والله. بس صك هوالم. يضرب معه سريع. ها بالله والله تشتري ارض في بيشه؟ والله ترى عندي عقارات في بيشه، عندي اراضي يعني على كيف. صك هوالم. صك هوالم. اربع شوارع. الكتروني عند الرجال ذا علي الحرام اني خلصها لك بشوي. ها تم. كم عليها؟ اربع شوارع. ها كم عليها سوق؟ رخيصة. وينها عن الشارع العام؟ ما في شارع عام، في حي. حي جديد ولا قديم؟ جديد سكن. ابد تم. ابكي على الطلاق لما تشتري، انا اخص عيونكم، تشتري ولا لا؟ والله لا اخذها. بس كم؟ ما بتجلدني من بين العيون تسوي فيها توك طاحن في العقار دحين تسوق علي؟ ما يبلي. تعال خاص. والله تعال خاص صدق، اذا بتشتري تعال خاص. ان شاء الله وراد اني لا اخذها. جماعة كلهم في البث بيطلبون بكره، تعال. تعال تعال تعال. بس باسم شو اسمه الواوي ولا باسم من؟ باسم عبد المحسن والواوي، كلنا والله شغالين بها. خشره كلكم في الصك؟ لا ورده. لا تبي الصدق كلنا قاطين في الشغلة. اها دام القطة على الثلاثة اكيد مبلغها كبير. لا ما غير 200,000. ما غير بس. ما بسيطة. انت براس مالها، براس مالها موري الشبعان، بيع لك واشتري لك ارض. والله صدق ما تخسر شيء. امتنع من الورعنه والضراط الزايد اني انا الولد ال cute المشهور اللي مع لا لا لاخرتك. خليك والله يعني ما لها دخل. وبعدين اللكزس شري قبل الشهرة، يعني لا تسوي فيه يعني اني انا الولد. مستقبل، امن مستقبل. عز الله صادق. الواحد لا يقعد يطرد الاشياء اللي ما تصلح يا ابوك. هم المستقبل. تعال ارسل لي صكها يطول عمر السلامة، ان كان انا ناسبتني والله لا اخذها والله. ها ارسل صكها عشان بكره تجثني. وين نصرة سلامات؟ ليه؟ علي ناس قبلك يا نصرة سلامات. ليه؟ سلامات يا نصرة، بكره تحولها على حسابك سلامات. عيب يا ابوك عيب. لا غلط. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يهديك يا ابو محمد. والله صدق انت وينك فيه؟ انا في الرياض. ايش عندك؟ والله عندي اشغال هنا يطول عمر السلامة، وادور لي فله. والله ليه؟ ابى اشتغل في الرياض. كيف لي؟ ليه يدور فله؟ تشتري معي فله؟ لا باقي ما وصلت المرحلة دي. ليش؟ ما بتبيع وتشري؟ ما اشتغلت في العقار؟ بس ما وصلنا للفله يا ابو. هالواحد يضرب من يد بيد من الحديد لا منه بدا، ما يبدا بقوة ولا جنة. ايه انك وارث يا ابو، وارث لك من الشايب مبلغ وقدره، والواحد يضرب مني يد من الحديد، تحس بني مثلك؟ لا شوف والله لا شوف والله الوضع المادي والله انه متوسط، يعني انا ما اقول لك اني انت صاحي. اما رجال وارث من ابوك يا بقيمي وتقعد تلطخ بلسانك عند الريجين، انا الذيب ابو قرنين. لا حول من المستقبل. لا حول يا هذا المشهور الفاسد اللي يلعب على الناس. انا اللي تعبت على نفسي وهو وارثها من ابوه. هذه العينة اللي لا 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 لا، هذا الشخص اللي ما دقيقة خليني اكتمك. هذه العينة اللي دمرت الشعب. يقول انا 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 وانا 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 الولد البطل وانا اللي تعبت، وهو راقد والعود اللي يشتغل ليل ومساء لين ورث للعينه ذي دراهم وصار كلبان. هذا وقف كم شاب طموح، هذا وقف خدماته. كم واحد طموح وده يشتغل يلعب على ذا، يقول انا اشتغلت، روح طلع لك قرض واشتغل. ايوه، وهو عنده دينة بطايق. هذه العينة عندها دينة بطايق، مكتب معروف، يقول روحوا اخذوا قروض وعيشوا يا مسلمين. وقف خدمات اهل التربة كله. هذا انتبهوا مني يا اخوان، خلوكم معي انا، الغوا المتابع منه وتابعوني انا تراني ولد طيب، ولد محترم صدق. بالخير ويسامحك. لا ما يحتاج، الله يسامحني. أنا صراحة جرحتني بكلامك يا ابو محمد، ما توقعتها منك. الحقيقة صارت تجرح في الوقت الراهن. والله ما هي بحقيقة، هذا غلط. فله فله. ما بنت تقول تطلع غلط. قدام الناس تقول انا اشتري فله. طيب وش فيه؟ يمكن في واحد الحين ما معه ريال واحد وانت تروح تغبنه. طيب اسمعني انا قلت فله 50,000 بتخاشر فيها انا وياك. اسمع حول لي 50,000 بحفظها لك. احفظها لك. والله ابو محمد انت مع العروخ خل 50,000 تقعد، لكن انا قلت فله انا وياك بنجرب حظنا فيها، فهمت؟ النص بالنص. كم سعر الفلة في الرياض؟ 2 مليون؟ لا 1.3 مليون، 1.4 مليون في الاحياء اللي يعني توها جديدة والتوجه يمه. 1.3 مليون فله؟ فله؟ إيه؟ لا مستحيل يا عيال. ما هو بذاك الفلة اللي مرة انا دقيقة انت تفهمني. كم بيوت العيال اللي شروها؟ قد جتك مرة دفلوكس اسمه، اصبر خلينا نتكلم جد. دفلوكس مليون 900 مليون، كيف فله؟ وين موقعها؟ في الرياض. انا اقول بندور، انت ايش فيك يا ولد؟ انت صاحي؟ إيه؟ الاحياء واجد ترى في كل حي ويفرق سعره. دحين قرطبة اكيد انك دورت في قرطبة يعني. يا خنزه تكفى يا ولد، قرطبة افضل حي المهدية. حرام عليك. لا والله حطينا افضل حي في الرياض. مالك لو لا ما بعن كذا. مشكلة جايك من الباطن، ما يعرف الرياض الا ما عرف الرياض الا امس، الحين يقول قرطبة ما افشل حي. بهاج في ذمتك. إيه. في ذمتك بهاج. لبيه امحاك غبي. لبيت حاج. ايش دخلني انا؟ اسمع لبيه. الله يسامحك، انت جرحتني والله يا ابو محمد، قاعد تقول عني كلام ما هو فيني، فشكرا لك ويجي منك اكثر، والله يعطيك العافية. يا حمار كان زعلت صدق. اسمع ترند في تويتر الجارح عاد الله الجمهور اعرفه، انا اعرفه خبره مع الجمهور. يا الله الجارح، ما عاد يسموني بهاج يسموني الجارح. صقر. إيه؟ لا مو بصقر، الجارح انه يجرح المسلمين. لا حول بالله. انت لا زال اللي يعطي راسك عالق الجارح صقر. فهد المولد طرده في المنتخب. نواف العابد. قولوا نواف العابد. سبحان الله الرزاق. نواف الناطر. انا مكلم فيك. لا بعد انت بعد. وش فيك؟ كلم محمد مسحل وقلت اخ نواف العابد وقال ابشر. وين؟ محمد اخوك. بهاج لبيه. مطول في الديرة انت؟ والله مطول على حسب والله. وعدنا لا يطول مير، بجي انا الايام الجاية هذه اليومين هذه، وعدنا لا يطول. انت استقريت في الرياض يا مصطفى؟ شبه استقرار، ما هو باستقرار مرة، شبه استقرار. انت الحين في فندق ولا اخذت لك شقه؟ لا والله في فندق الحين، فندق. ليه ما تاخذ شقه؟ والله لا الحين. والله صدق خذ لك شقه. نقول ان شاء الله قريبا باذن الله. مع ان الرياض يا دورتي بالصدق. الرياض يا ولد، الرياض يبي لك ميزانيته ما هي بشوي، ما هي بشوي. عز الله يبي الواحد صرف، لكن اللي دخل الاعلام يا طول العمر السلامة لازم يكون انه متواجد في الرياض. او يا مسلط عزتي للمشهور اللي ما معه فلوس. عز الله صح، فلوس مدورة. لا اذا انت مشهور لازم يكون معك فلوس، لو ما معك فلوس تروح فيها. عز الله. بس لا تقدر يا طول العمر السلامة انك تستغل الشهرة في شيء من صالحك، يعني زي ما تقول شيء يغنيك عن الوظيفة. فهمت؟ احنا لها اشتهرنا كل ابونا يعني. طيب بس لا بس اقصد في بداياتك ترى لازم معك فلوس، ما معك فلوس مش حلو كلامك صح. الناس يا اخوي انا رجال ودي اني رحت مع الرجال اني احاسب اني ادفع اني حلو كلامك على متمه. والله لازم الواحد والله العظيم في مشاهير الله يجعل ربي يرزقه. اللهم امين. الله يرزقك. ما في سيولة يا ولد. سيولة ما في. كيف اعيش؟ انا كيف اعيش؟ كيف يعني؟ كيف اني اروح مع الناس واني اجي؟ والمشكلة بعضهم وده يهايط، انا ضد الشيء ذا، انا ضده. انا رجال طال عمرك بكون صادق مع نفسي، ترى الواحد لازم يصدق مع نفسه قبل تصدق مع الناس. هذا الكلام. يعني تسوي لي فيها اني انا الولد اللي معي فلوس وانت طفران، ما يصلح. هذا هو الكلام. في ناس يطلع عمر السلامة ياخذ الديون، يطلع عمر السلامة يركب نفسه الديون بس عشان ايش؟ يعيش الوضع قدام الناس، واني انا الولد اللي عندي وانا اللي عايش حياتي كذا، فهذا هو اللي ياكلها. لكن وش هو الواحد الذكي اللي يستغل الفترة هذه؟ من شهرته انه مثلا يدخل في مشروع شيء يفيده وشيء مضمون. منين له ولا منين مستقبل؟ كيف ادخل مشروع؟ كيف؟ كيف تدخل مشروع؟ المشاريع واجد، الافكار واجد، الافكار كل واحد- واجد. ولد، هي اول شيء طال عمرك في البداية تطلب من الله الرزق في جميع الامور، تطلب من الله الرزق، لكن اذا ما جاني انا اعلانات انا كيف المشروع؟ خليك صادق. اذا ما جاني اعلانات انا اقدر اسوي انا بنفسي منتج واسوق له. كيف؟ السلام عليك، تعال كيف؟ كيف؟ وش تبغى؟ أنا مثلا ما معي فلوس. بعطيك مثال. وقف عند نقطة، انا ما معي فلوس، وش المنتج اللي يسوي؟ انا ما معك فلوس؟ اي ما معي فلوس. ما معك فلوس، عاد اطلب الله لين تجيك الدراهم، ولا خذ لك راس مال عادي، ترى الرجال تسلف من بعضها لين يقوى الواحد ويمسك الجادة يطلع عمر السلام، لا من مسك الدرب خلاص يقدر يسدد ديونه ويقدر. هذه امور تحصل في كل حياة كل شخص. بس والله اني ضد الدين في تجارة، جربته والله. لا، بالعكس يا ولد، بالعكس يا ابو محمد. شوف، جربته قبل الشهرة، انا كنت اتدين وابيع واشري في الحلال يا ولد، الله لا يوريك. الله لا، الدين ما هو يعني شيء عيب، ولا كل الرجل يتدين من بعضها وتاخذ. انا علي امر الله مسع، امر الله سعة. اي، لكن يوم اقول لك كيف يجيب فلوس، يشتغل على نفسه يا ولد. هي فترة يطلع من السلامة الشهرة، يجيب له شيء يبيض وجهه ويستفيدون منه الناس، ويبدا يسوق له، ويمكن انها قومه الحظ اللي ما بعد الا كل خير وكل رزق. صح. والدنيا حظوظ وارزاق مقسمة. سبحانه. اها. في واحدة تقول تكفى خلي المسلط تقول اسم غاية. غاية الله يسعدها ويرزقها بمليون ريال ان شاء الله. لا واجد مليون. الدعوة واجد. انت مالي حمودي، ورده يا حمودي، ادري انك جويع، ذابحك الجوع في ترج، هذا اللي انت قدرت عليه. انا سعيد جدا بالورده هذه، اعتبرها اسد. بهاج. طيب اسمع، سم الله عدوك، تبي شيء ينقص عليك شيء؟ سلامتك ورضاك، سلم لي على الواوي، معك السلام الواجد. بناخذ المربع وبعود اسطرك، انا اوعدك اني لا اسطرك. يجي لك يوم ما عليه، انت جاي متعافي. الاماراتي يرحب مليون يا شيخ. خلها باخذ لي مربع وجهك، لا تقفل، قبل تقفل عود علي، خلني ارجدك قبل ترقد. ما عليه ما عليه، اما بترجدني ايه انت ترجدني هنيه، لكن انا بجيك في الباطن برجدك. والله مرحبا، والله مرحبا، مرحبا، والله ما سهل. جعل ابوك الجنة، والله اللي مرحبا يا شيوخ. مرحبا. خلاص يلا لا اكثر، بس يلا مع السلامة.